السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عباس. يصور التساؤل حول ما هي فوائد خل التفاح الصحية، ولكن هل يعتبر خل التفاح حقا علاجا شاملا يمكن أن يحفز الصحة والعافية؟ إليك ما يمكن لخل التفاح فعله وما لا يمكنه فعله وفقا للأدلة العلمية. 1. خل التفاح يعزز مناعة الجسم. تشير بعض الأبحاث إلى أن خل التفاح قد يعزز مناعة الجسم. نظام المناعة يعتمد بشكل أساسي على الأطعمة النباتية، بالإضافة إلى أن تناول نظام غذائي متوازن يحسن مناعة الجسم، بالإضافة إلى أن هناك طريقة أخرى موثقة لتعزيز مناعة الجسم، ألا وهي الساعة البيولوجية، أي النوم لمدة 7 إلى 9 ساعات يوميا. فضلا لا تنسوا الاشتراك بهذه القناة. 2. التحكم في نسبة السكر الطبيعي في الدم. رغم أنه يوجد العديد من طرق أفضل للتحكم في نسبة السكر الطبيعي في الدم، على سبيل المثال للحصر عن طريق تغيير تناول الكربوهيدرات وتناول وجبات الطعام في أوقات ثابتة، وبالتالي فإن الدعوة بأن خل التفاح يحتوي على بعض الأدلة الداعمة لذلك. رأت إحدى الدراسات أن الخل قد يعزز حساسية الأنسولين، وبالتالي فإن جسمك قد يكون أكثر حساسية لنقل الأنسولين الجلوكوز من مجرى الدم إلى خلايا الجسم للحصول على الطاقة. في دراسة صغيرة اقترحت أن تناول ملعقتين كبيرتين من خل التفاح في أثناء النوم أدى إلى تحسين مستوى السكر في الدم في صباح اليوم التالي. لازم التنبيه يجب على مرضى السكري الذين يتناولون الأنسولين للسيطرة على نسبة السكر في الدم توخي الحذر مع خل التفاح، لأنه من الناحية النظرية قد يكون هناك تأثير إضافي يستلزم تعديل الأدوية الخاصة بك. فضلا لا تنسوا الاشتراك بالقناة. 3. خل التفاح قد يحسن نسبة الكوليسترول في الدم. أشارت بعض الدراسات إلى أن تناول خل التفاح كل يوم لمدة 12 أسبوع مع اتباع نظام غذائي منخفض السعرات الحرارية يقلل مستوى الدهون الثلاثية ونسبة الكوليسترول في الدم. هناك عادات صحية أخرى تؤكد على أهمية اتباع نمط حياة صحي غذائي غني بالخضار والفواكه والمكسرات والحبوب الكاملة والأسماك والمأكولات البحرية والبقول ومنتجات الألبان قليلة الدسم. أيضا يقترحون ممارسة التمارين الرياضية لمدة 30 دقيقة. إذا كنت تدخن فإن الإقلاع عن عادة التدخين هو طريقة أخرى موثقة في تحسين نسبة الكوليسترول في الدم. فضلا لا تنسوا الاشتراك بالقناة. 4. خل التفاح قد ينهي مشاكل الأمعاء. يتم إنتاج خل التفاح عن طريق تخمير التفاح. يحتوي خل التفاح على بكتيريا البروبيوتيك التي تقضي على مشاكل الأمعاء. يقال أيضا أن الخل المستخرج من الفاكهة يحتوي على مضادات الأكسدة النباتية المعروفة باسم البوليفينول. مادة البوليفينول تتحلل في الجسم ثم تصبح غذاء للبكتيريا المفيدة، وبالتالي تنهي مشاكل الأمعاء. في إحدى الدراسات وجدت أن مضادات الأكسدة موجودة في خل التفاح، ولذلك فإن عملية التخمير تقلل من قدرة جسم الإنسان على الامتصاص. تجدر الإشارة لأنه يمكن زيادة مادة البوليفينول في النظام الغذائي الخاص بك عن طريق تناول الأكلات النباتية، على سبيل المثال الخضروات والفواكه والبقوليات والحبوب الكاملة جنبا إلى جنب مع التوابل والشاي والقهوة والكاكاو، حيث أنها مصادر غنية بهذه المواد. فضلا لا تنسوا الاشتراك بالقناة. 5. خل التفاح يمكن أن يؤدي إلى تلف من الأسنان. أي مأكولات أو مشروبات حمضية مثل الجريب فروت والبرتقال والصودا وخل التفاح يمكن أن تؤدي إلى تلف من الأسنان. كلما زاد تناولك لهذه الأطعمة والمشروبات الحمضية قبل النوم زادت مخاطر من الأسنان. يمكن تجنب المخاط على أسنانك عن طريق غسل الفم بالماء بعد تناول الأطعمة والمشروبات الحمضية، والانتظار لمدة 30 دقيقة على الأقل قبل تنظيف الأسنان بالفرشاة. فضلا لا تنسوا الاشتراك بالقناة. 6. خل التفاح قد يساعدك على خسارة الوزن. في إحدى الدراسات شرب حوالي 40 شخص ملعقة كبيرة من خل التفاح يوميا، وانتهجوا نظاما غذائيا منخفض السعرات الحرارية، مما أدى إلى خسارة الوزن بمقدار 9 أرطال، مقارنة بالأشخاص الذين تناولوا نظاما غذائيا ذات سعرات حرارية مقيدة، والذين لم يشربوا خل التفاح خسروا في وزنهم 5 أرطال فقط. من الغير الواضح أن الدراسات لم تؤكد هذه المعلومات بشأن العلاقة بين خل التفاح وفقدان الوزن،
وبالتالي ليست هناك أي فائدة للأشخاص الذين يضيفون خل التفاح إلى المأكولات والمشروبات اليومية. ولذلك من الواضح أن تناول المزيد من الأطعمة الكاملة وتقليل الأغذية المصنعة من شأنه التحكم في وزنك. هناك عادات صحية أخرى يجب الاعتماد عليها، مثلا الحصول على قسط كافي من النوم واتخاذ نمط حياة صحي بعيدا عن الطعام. فضلا لا تنسوا الاشتراك بالقناة. 7. خل التفاح يمكن أن يساعدك على الاستمتاع بالأكلات النباتية. بالرغم من أن خل التفاح قد تكون له بعض الفوائد الصحية الواعدة، إلا أن الكثير من الدراسات لم تكن نهائية، ومع ذلك هناك فائدة أكيدة، وهو أنه يعزز الأكلات النباتية المعززة للصحة مثل البقول والخضار، وهي مصادر غنية بالمعادن والفيتامينات والألياف ومضادات الأكسدة. يوجد رابط أسفل هذا الفيديو يشرح الموضوع بالتفصيل. فضلا لا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.